في مقولة إنجليزية بتقول the worst thing about fear is fear itself. أسوأ ما في الخوف هو الخوف نفسه. نحن على فكرة نؤمن بأنه لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. كثير بيجيني للأسف بالسيشنز المنتورشيب يلي بعملها، بيجينا حدا مثلا بقول لي أنا والله صار لي 2 عم أقدم على شغل وما حدا راضي يشغلني. منبلش نفوت بتفاصيل، طيب انت شو بتعمل، شو خبرتك، تعال نعمل موك انترفيو مع بعض. ببلشوا هن يفصحوا انه والله انا مريت بمرحلة اكتئاب، توفى مثلا حدا بالعيلة، معش قدرت اشتغل، اعمل انترفيوز يمين وشمال ولكن ما حدا راضي يشغلني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالحلقة الثانية من كيف نربح. نحن هلأ بالحلقة الثانية رح نكون عمليين أكتر. أنا إن شاء الله بوعدكم إنه الحلقة الأولى هي أكتر حلقة دسمة وأكتر حلقة فلسفية بالسلسلة كلها. طيب يلا لنبلش. أنا وصغير كانوا دايما أهلي يحكوني عن قصة سيدنا عروة بن الزبير. سيدنا عروة بن الزبير بيوم من الأيام صابته غرغرينة، يلي هي نوع من المرض اللي يجب استئصاله وإلا بينتشر بالجسد والمريض بيتوفى. فقالوا له انه والله انت عندك غرغرينة ونحن لازم نبتر الرجل، لازم نقطع لك رجلك. طبعا نحن عم نحكي من 1400 سنة، لسه ما كان في البنج اللي اليوم بنعرفه. فعرضوا عليه انه بنعطيك خمر لحد ما تسكر ومنبتر الرجل، وهذا كان يعني النوع الشائع من البنج. كانوا يعطوا الخمر لحد ما المريض يسكر يبطل يحس ويعملوا العملية اللي لازم يعملوها. فسيدنا عروة بن الزبير قال لهم يعني معقول فوق ما بدكم تبتروا لي رجلي كمان بدكم اياني اسكر؟ فشو قال لهم؟ قال لهم تستنوني لفوت بالصلاة وانا وساجد بتبتروا رجلي. وفعلا هذا اللي صار. انا كشاب صغير عم يحكوا لي اهلي هيدي القصة، كان دايما عندي شكوك، هل هيدي القصة فعلا حقيقية؟ هل هي مجرد خيال؟ كيف ممكن واحد يوصل لمرحلة خشوع معش يحس بجسده؟ هل هيدا شيء ممكن؟ حقيقة خلونا نشوف هيدا الفيديو مع بعض وبنرجع نجاوب على السؤال. فنحن هون مثل ما شايفين الباحث حط يد اصطناعية ربر مطاط وغطاها بالكم تبع هيدا الشخص وخبى اليد بشكل انه هيدا المشارك مش شايف ايده الحقيقية، يعني هو بس شايف اليد الاصطناعية وعم نقوم بهيدي التجربة عليه. مثل ما شايفين نفس الحركة عم يعملها الباحث على اليد الحقيقية واليد الاصطناعية اللي هي المطاط. والمشترك مثل ما شايفين مش شايف ايده الحقيقية، فهو بالتالي عم بشوف اليد الاصطناعية ولكن عم بحس باليد الحقيقية. طبعا اليد الاصطناعية مش مرتبطة اصلا بالجسد، هي بس محطوطة على الطاولة ومغطاة بالكم بس. مثل ما شايفين هون الباحث وقف المدخل الحسي الحقيقي على اليد الحقيقية، ولكن المشترك عم بحس بوعيه. وطبعا انا عم اقول وعيه هون عشان ما بدي اقول القلب ولا العقل ولا الروح، رح نستخدم كلمة الوعي. فالمشترك عم بحس بوعيه بما ترى عينه. فينا هون نشوف كمان كيف الأصابع الحقيقية عم تحرك بحسب ما الباحث يدقر اليد الاصطناعية. هون طبعا الباحث عم بحاول يقنعه انه انا بدي اضرب على الخفيف وما تخاف وما رح يكون في وجع. طبعا هون مثل ما شايفين المشترك عم بحس باليد الاصطناعية يلي مش مرتبطة بجسده أصلا، ولكن صار في ارتباط بالوعي تبعه. مثل ما شايفين هون عم بخوفوا الباحث بأنه بدنا نضرب بالشاكوش. طبعا هو بالنسبة له هو حاسس بالألم يعني وحاسس بالمدخل الحسي. طيب مثل ما شايفين هون المشترك فعليا تألم، يعني المشترك تألم بسبب انه ضربنا اليد الاصطناعية. ليه؟ لأن في رابط غير مرئي
ما بعرف كيف اوصفه الحقيقة، في رابط وهمي موجود بالوعي تبع المشترك. والحقيقة هذه التجربة تكررت مع عدة مشتركين، وثبت أو يعني ردة الفعل بين المشتركين كانت مشابهة. نحن ليه عم فرجيكم هذا الفيديو؟ لأن بدنا نرجع نجاوب السؤال اللي كنا فيه: هل ممكن واحد معشي يحس بجسده؟ فعليا هو هيدا العكس تماما من اللي شفناه بالفيديو. يعني إذا كان ممكن نربط عضو وهمي بوعينا، فقد يكون ممكن فعلا انه ما نعود نحس بعضو مرتبط بجسدنا اصلا. بالتالي فنحن لما بنوصل لهالمرحلة بوعينا لازم نعرف انه اليوم عندنا كتير امراض متوهمة. في مقولة انجليزية بتقول the worst thing about fear is fear itself. يعني أسوأ ما في الخوف هو الخوف نفسه. يعني أنت خايف مثلا من قلة رزق، خايف مثلا من أنه الصحة تغدرك، مثلا خايف مثلا من أنه تخسر شغلك أو ما تلاقي شغل مثل ما بدك. ولكن الخوف من المستقبل هو المشكلة الأساسية. نحن على فكرة نؤمن بأنه لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. فلما بدنا نخاف من المستقبل لازم نعرف أنه لما بيجي البلاء بيجي معه رحمة وبيجي معه قدرة على الصبر. فبالتالي نحن لازم نصبر ولازم ما نكون دايما خايفين. أسوأ ما في الخوف هو الخوف نفسه. كذلك في أمراض تانية متوهمة كتير بيجيني للأسف بالسيشنز المنتورشيب يلي بعملها. بيجينا حدا مثلا بقول لي أنا والله صار لي 2 عم أقدم على شغل وما حدا راضي يشغلني. منبلش نفوت بتفاصيل: طيب انت شو بتعمل، شو خبرتك، تعال نعمل موك انترفيو مع بعض. بلاقي او ببلشوا هن يفصحوا انه والله انا مريت بمرحلة اكتئاب، توفى مثلا حدا بالعيلة، معش قدرت اشتغل، اعمل انترفيوز يمين وشمال ولكن ما حدا راضي يشغلني. فنحن لازم نعرف انه الاكتئاب هو واحد من الامراض يلي كل ما فكرنا فيه اكتر كل ما صار اسوأ. يعني انا ما بدي افكر يا الله انا مكتئب، مش حاقدر اعمل كذا، حتروح علي فرصة كذا. لا، لو حتى انا عندي اكتئاب فعلا انا لازم دايما اكون متفائل. اوكي انا عندي اكتئاب، رح روح ارتاح اليوم، بكرة ان شاء الله رح كون قادر اعمل 1 2 3. رح نعمل ان شاء الله حلقة بالتفصيل عن كيف نحدد اهدافنا وكيف نصل إليها، وهيدا الهدف من كيف نربح أصلا. ونحن هلأ بالحلقة الثانية يعني عم نحكي عن الروح وكيف نتحكم بالجسد وكيف نحن اللي قاعدين ورا المكتب. فإن شاء الله، وهيدي آخر حلقة على فكرة رح نحكي فيها بالشكل الفلسفي هيدا. إن شاء الله الحلقات الجاي كلها رح تكون تطبيقية، حلول عملية لكيف منحدد أهدافنا، كيف مننظم وقتنا، كيف منعرف شو الخطوات اللازمة لحتى نوصل للهدف إن شاء الله. الحلقة الجاي إن شاء الله رح نحكي فيها عن وسائل غسيل الدماغ. يعني نحن هلأ وصلنا لمطرح حكينا إنه نحن مغسولين الدماغ. الحلقة الجاي إن شاء الله رح نوضح كيف نحن مغسولين الدماغ، كيف منعيد غسيل دماغنا مرة تانية لحتى نسعى وراء أهدافنا إن شاء الله، ولحتى نعمل بالأسباب لحتى إن شاء الله يعني ربنا يدينا التوفيق. شكرا جزيلا لمتابعتكم، وانتظرونا بالحلقة الثالثة إن شاء الله. السلام عليكم.